مستغل حتى الام ديالنا مستغلها. وناض كيهضر عليا. البراهوش شريحة مستغلها. سير طلع بوحدك للدار، عيش بوحدك في دارك، يلا نشوفوا داك الدار باش شاريها باستغلال الام ديالنا. خصو ضروري امي ريحان يبين لكم راه كيصرف عليها، وريحان كيضرب فيها. الساعة انت تجي تضرب، ولكن انا ما غاديش نهضر في هذا الشيء حيت غنخلي القانون هو اللي غيتبع هذا الشيء. عيش بوحدو في الدار حيت ما عندوش بمن غيدير المحتوى. خصو ضروري امي ريحان يبين لكم راه كيصرف عليها، وريحان كيضرب فيها، كيشري لها كسوه خرجه من هنا. الله ياخذ الحق وصافي. لا ياخذ الحق والله ربي. شوف داكشي اللي ربي كيدير كبير، داكشي اللي كيبقى مور والله. الشاشة، حيت مور الشاشة عايشين واحد الضغوطات صعيبة اللي كتخلينا نفقدوا الوعي كاع. يقول لك بنادم كندير شي لعبه كاملين من اتل الزيت كلشي كيدير. مابقاوش نهضروا بزاف من الاحسن. والله ربي كبير، وكاع اللي اتى شي واحد. عطاني فلوس الموتور ما خديتوش ولا رديتها له. اخي عياد الله يخليك امي ما عياد، خليك با قاسم ويفرج على حمزة. هضره بزاف السكات احسن من الاحسن اخوتي، باش بلا ما عاد ندخلوا في شي موضوع اللي ما كاينش، نجبدو شي حوايج اللي كاينين واللي ما كاينينش. اصلا ما كنجبدوش شي حوايج اللي ما كاينينش، غير اللي كاينه. قال لك انت اللي ضربتيها، شكون اللي قال لك انا ضربتها؟ لارا. ما قاسنيش. شكون اللي قال لك انا ضربتها؟ انا تغاوت انا وياه. حنا كنا كنتغاوت أنا. سامور. كنا وغالية. كنتغاوت انا وياه. تغاوتنا. فاق منا. شوف، انا كنقول الحقيقة، ما كنكذبوا حتى من شي حاجة. كنت انا وياه ماشي كنتغاوت كنا عادي كاي مرة مع راجلها كيتناقشوا عادي، ولكني باش غتهبطوا عندي واش انا راجل؟ راه انا ها بنت، باش غتدابزوا معايا انا راجل؟ انا راه ماشي راجل، انا راه دريه. حشومه والله حتى حشومه. وبقى فيا الحال ومرضت واحد بعد هذاك النهار. كيفاش كانت حالتي راه بزاف والله حتى بزاف. هي مخليه دارها مسكينه وجالسه معايا أقسم وصابره بالله معايا غير باش حتى نصوبوا بزاف. ديك الامانة ونصوبوا ديك الوريقات ونتحركوا. كان بعدا شوف كان خوك وراجل، راه ما خصني حتى لعبه، خصني دابا صوب غير la apostille الاوراق، خصهم غير واحد اللعيبة اللي قال لك كيعطينا وكيتعاون معنا، وقال لك الراجل كان وقف معايا فهاد الوراق هادوك راه صيفطناها. هاد انا ما بقاش غير باش نبقى نمشي تقطع علاقة الورقة ب 110,000 ريال، فهمتي؟ وعندهم دارهم باش يقطعوا لها، ماشي ما عندهمش. انا كنقول لهم ما تقطعوش، نقطع لها انا، فهمتي؟ باغي نقطع لها انا. ديما دارها ما كتعيط لك، عندها واحد الام، عندها واحد الام، واحد الاخت، واحد الناس هادشي هضره عندهم خيالية، ظريفين واحد الدرجة وكيقول لك كيقول لها انا سبابهم في شنو كنقول لها؟ لا، مشاكلهم. ما انا شحال من تعطيناش، مرة ما تعطيناش، كتكون كنقول لها شي ما حاجة ولا تعطيناش. وكنبدا نجي انا حشومه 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 كاع حشومه. هذوك الداعمين وهذوك الناس اللي كي هذاك كتشوف هذاك الشيء كي الوالدة كنتي بحال دابا هكا ما شي حوايج ما خصكش تبينهم. انت انفراك تخرجها خصها واحد 70 درهم، خصك دير بها فيديو كتصور فيه اكثر من 70 درهم. جوج كتصرف علينا حنا، ما كيصرف علينا حتى واحد، ما كيعطيني حتى واحد. الثاني كنصرف رزقي اللي صورته في ال live كناكلوها انا ومرتي. نهار فاش ضربنا كاريط هذه قبلت عليا بتا لعبه، قبل ما تجي عندي قلت راه ما عندي حتى لعبه، فهمتي؟ وقابله عليا قلت لي انا جاية ما عنديش مشكل في شي حاجة، وانا بغيتك انت. جات تحاربت معايا فاش بغات تمشي انا ما خليتهاش، بقينا شادين الهضرة صافي. البنت بغاتني بغيتها جلسنا. انا الدار ماشي كاريها لي انت ولا وقيلا شاريها لنا انت ولا شاريها لنا با الله عرفتو راه يرحمه. واحد دار الوالدة تخصها عندي الحق الهضرة. نجلس فيها. واحد انا ومرتي شكون ما بغا. الهضرة، ما فهمتش. حس راه ما عادش قال لي سي محمد هدى هنايا، راه قال لي ما تعاوديش تدخلي لدارنا. حتى انا ما عادش قال لي وديك الساعة شي سهل والله غادي نخويو هاد العين المكان اللي انتم فيه، ماشي ولكن باش نمشيو نقلبوا على رزقنا وسهل علينا الله وهادي وهادي برزقنا بارك كسافنا ان شاء الله غادي نخدمها. ومازال قلت لكم مازال هاد السوشيال ميديا غتزال تولي غا اشاعة فيها غير داكشي اللي ما كملتليش حياتي غنشنق راسي من التالي. انا لما نمشي نوصل داكشي اللي بغيت نشنق راسي باش وما نعيش بدون البني ادم. وانا السوشيال ميديا هادي راه كنت كنديرها حيت ما عندي حتى خدمة، عندي الدبلوم ديال هاد الحلقة في 2019، ولكن هاد فيها الصبر ورد فيها غير الدمار، تعلمنا فيها غير البلية، تعلمنا فيها غير الحوايج اللي ما كاينينش. انا البارح خلاوني تعايشت مع صحابي، تعايشت مع العالم من التالي. علاش غير بالفقصه؟ حشومه. تستغل نتايا انت الام ديالنا مستغلها. وناض كيهضر عليا البراهوش في ريحان الفيديو. مستغلها. سير طلع بوحدك للدار، عيش بوحدك في دارك، يلا نشوفوا داك الدار باش شاريها باستغلال الام ديالنا. شني باش شاري داك الدار؟ ما كنحسدو حتى واحد، الله يسهل عليه بنادم اللي يزيد، ولكن ما تصبحش كتهضر ولكن علينا. كيكذب. ما تصبحش كتهضر علينا. سير الله يسهل على الجميع. ما فينا حيت انا ما فينا تابعه، ما فينا حقد. ولا كان بنادم كيقول لك خاي وكيعاونك وكيدير، كنعاوني غير في وراقي كنصاوب، كون تعاونوا معايا فاش نصيفطها ونريق الامور ديالي انايا. يدير لي بنادم غير رد اعتبار. اقسم بالله حتى كذب فاش قال لكم انا السبب، اقسم بالله العلي العظيم تكذب. سي محمد كنا انا وياه برا، فاش شافني كنتغنى انا وياه طلع بحالو. سي محمد الثالث اللي هو فاش شاف الاخر هابط كيسبك غادي لهاد الوجهه. انا بجوجهم. وي، ولكن شكون اللي في الاول؟ سي محمد راه كان تما وكاين طلع. وبعدا مش انا ما وصافح هو لا، سي محمد صباح ما كيهضرش، واخا هما بجوج. انا كنقول حسبي الله ونعم هو صافي كيهضر في ال live. حسبي الله ونعم الوكيل. غنمشي لدارنا، غنطلع للدار انا صافي نجلس هنا. غادي طلع بوحدك، كل راجل والله بوحدك جلس في الدار. ضروري خصك باش دير الله ياخذ الحق. فيديوهات. الله ياخذ. ريحان ايمان، انا كما كنتش ايمان نبقى درت شي حوايج باش ما تبانش. حتى اللي عاد اقتنعت ايمان ما خصهاش تبان، فهمتي؟ انا هذه براسي ما كنتش باغي نخليها تبان، ولكن mais هما عندهم ديك العقلية عادية صافي، ولكن راه ما عمرها غتبان شي حاجة اللي ما كايناش. ديما متصاروا شي لعيبة ديال الدار، راه عند با حق الشهر، باك تصل واحد اللعيبة في الشهر كنصرفوا على كرنا. اما داكشي ديال الفيديوهات كيديروا غير باش كيدير فيديوهات للدار وهذه داكشي باش عايش معاكم، فهمتي؟ اما حنا عايشين راسنا، كنصرفوا على راسنا، ما كيصرف على اللي كيعطينا شي درهم يقطعها. اللي كيقول كيصرف علينا يقطع الصرف وتشوف واش ما غنعيشوش. غنعيشوا معنا الوجوه، معنا الخوت، معنا الحباب، معنا مصيبه. غنعيشوا وشوش بنادم كيصرف علينا ولا لا. شي لعيبة ماشي لعيبات، بعض واحد البركة في الشهر كتوصل، ماشي كبيره، ماشي هي قليله، فهمتي؟ بحال هكا تكافى مع مسكين الوالده، مع اسامه، مع هادي مع، فهمتي؟ كتكون شي لعيبة كتكون سلف، كترجع سلف. كتصرف علينا بنادم ما ناكلو ما والو، الطياب كطيب امي. شي لعيبة ما كناكل بلا ما نبقاو نهضروا بزاف، من الاحسن خلينا ساكتين، حيت انا هادشي ما كنتش باغي نهضر فيه، هو اللي يهضر. وانا راه ما بقاش نهضر بزاف هنايا في السوشيال ميديا، حيت هذاك خايع على حساب وجه هذاك المهمة باش ما تفقاش، فهمتي؟ ما غاديش نهضر بزاف، من الاحسن خليها من بعد. عاد ولات بك الدار، نطلع للدار نجلس اعوام، الله يعطينا نقرا فين نغبر نحاسي. نقرا هي اللي دبرتي عليها، فيها غير غبر نحاسك ان شاء الله. بدلو هذا الموضوع اخوتي. هذه هي الهضرة معاه، محد داك الاخ هذاك اللي كيبقى خوك هي فين كتبقى، ولكن راه خيره بيني وبينك. هذه شنو درب عندها بسيطة ومتسالي. حنا ما دابزناش، انا خوتي ما دابزناش، فهمتي؟ كنت كنتغاوت انا ومرتي، راك عارف، ارى التليفون، مسألة التليفون، ارى التليفون، مسألة التليفون، كنتغنوا انا ومرتي. المعلم نضادر فاق من النعاس، هو كيغوت ماشي ليها وجهها نيشان. فجيت نشنق عليه باش هذاك دفعني السي مومو، زعما باش ما ندابزوش ما نتهاداكش انا واش هذاك ولا عاوتاني شير عليا. حشومه حشومه. شمن شني هذا بعد ولا نطلع لداري، نطلع للدار ولا 4 سنين وانا عايش غير بوحدي زوفري. ديك ال4 سنين ما عيطتليش فيها، طلعت حتى لكازا كنت نضرب بنادم على قبلك. شكون؟ ما كايناش اخويا. ما كايناش. شنو خصك؟ شنو خصك؟ والله ما ولا ما كاين حتى واحد. على ما تجي فاطمة الزهراء، ولا على ما تجي فاطمة الزهراء اختي. اصبر شوفوا الصب الصب. لا شوفوا، ما غاديش نكذب حتى في شي حاجه، اقسم بالله ما غنكذب حتى في شي حاجه، حيت عرفتو ديك الليلة كيفاش كنت في واحد الحاله، اقسم بالله وبقى فيا الحال بزاف، حيت انا وحي ماشي زعما انا جيت لهنا ما كنعرف حتى شي واحد، ما كاينش عندي، فهمتوا؟ يعني انا جاتني صعيبه، ما نقول لكمش، اقسم بالله العلي العظيم كنت في واحد الحالة راه. خدام كيقول في ال live مجوج بنادم ما عندوش مسؤوليه، وقيلا كتصرف علينا. اصلا انا في الفيديوهات ما خليتش وياه انا نهار ما بين كتكونش الفيديوهات. نهار ما كتكونش عنده شي حاجة ولا ما عمر شي واحد جا وقال ليه هاك هاد الحاجة الا كانت خاصاك لا، او لا، لا. ديسيها. كان هو كيدير من فرق كيدير الله عليها ولا الفيديو شي بنادم. حاجة ولا صافي. كي كان عندنا حنا مزيانين، ما كانش عندنا كنبقاو انت من جالسين. بعد دوزي عندها privé. واخا oui. وما فهمتش انا بنادم علاش دار هكا والضرب الا الضرب. طبيعة الحال ما عندوش إلا بنادم الحق الضرب ما كاع. عندش حق بنادم يأذيك ولو يدير عليك هكا الساعة انت تجي تضرب. ولكن انا ما غاديش نهضر في هذا الشيء حيت غنخلي القانون هو اللي غيتبع هذا الشيء، حيت حنا راه في بلاد الامن والامان. وي انا اختي ردي حبيبه ديالي كومونتيرات. ردت حيت الكومونتيرات دابا ما وياك. غنطلعوا حتى مع شي واحد جولة، غنبقاو غير هادرين وصافي. باش تشوفوا شنو كاين. حيت شحال من هضره تقالت كذوب.